أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في داري وبارك لي فيما رزقتني اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني.